فيصل الجرباء، أصالة عن نفسي ونيابة عن قبيلتي قبيلة شمر عامة وأسرة العجل خاصة، أهدي هذه الأبيات لروح الشيخ ماجد بن عقاب بن عجل رحمه الله، بالرغم علما بأنه الشيخ ماجد أكبر بكثير بتاريخه من قصائدنا، لكن هي عبارة عن ترجمة لمشاعرنا تجاه هذا المصاب الجلل. رحم الله الشيخ ماجد بن عقاب العجل واسكنه فسيح. يقول: عبده وسنجاره والأسلم يعزون، عبده وسنجاره والأسلم يعزون، اللي هنا موجود باللي فقدناهم وعيب، لا من الرجاجيل يبكون ماجد ولا به عيب، لا من بكيناه وشلون ما نبكي عليك انت، وشلون وانت الرحم والطيب منك عرفناه يا ابو الحمية، وفزعة اللي توازون وابو الفرج وقت الشدايد تمناه، هيبة مهيبة عون للي طلب عون، هو جاه والمن جاه ستر بيمناه، شمر يا ابو عارف دعت لك ويدعون، يا بن عجل يرحمك رب دعيناه، ولو انها برماح والسيوف وطعون، حرام عنفنا ولحنا عطيناه، ولو انها دم ورعا وتبد وعيون كل شمري يرخص بها ولا تركناه، ولو انها بالمال نفديه مضمون، وتقوم للدنيا وتقعد العيناه، لا شك هي قدار من دبر الكون، والموت حق ولا حشا ما نكرناه، وينك يا ابو عارف تشوف اللي يزورون بيتك، تشوف جموع شمر نصيناه، من الشمال ومن كل ديرة يتعنون، ومن كل وفا درس لنا ما نسيناه، ميل البقاع في روس شمر ولا تهون، لان الحزن مع بعضنا قد قسمناه، الحزن واحد ما بها شك وظنون، باخوها يا حزن الطنايا عرفناه، وفي صيتك الطيب رجاجيل يحكون، وحنا نتلامس وروسنا بك رفعناه، ونرفع لك البيضة وشمر يعرفون، هو العقار اللي على الراس شلناه، وعبده وسنجاره والاسلم يعزون، في ماجد بن عقاب رمز فقدناه. تسلم تسلم.